هبدأ أضيف شخصية جديدة من أيقونة الزائد اللي هنا. هختار الروكت، الصاروخ. هبدأ أضيف الخلفية بتاعتي من أيقونة الصورة. هختار خلفية الفورم. هبدأ أصغر الصاروخ شوية. تمام. وأظبط المكان بتاعه. هبدأ أكتب الكود بتاعه. أقول ثانية. هقول لما أنا أضغط على العلم الأخضر اتحرك لفوق بعدد 8 خطوات. نجرب. تمام كويس. هضيف الخلفية جديدة أو خلفية كمان من أيقونة الزائد اللي هنا، وهي كأنها خلفية عادية جدا. هبدأ برضه أشيل القطة وهضيف الصاروخ برضه بتاعي، وهضيف المرة دي خلفية المون، وهصغر برضه الصاروخ بنفس المقدار أو نفس عدد الخطوات، وأظبط المكان بتاعه. هبدأ أكتب الكود. هقول لما أنا أضغط على العلم الأخضر يبدأ ينزل لتحت بعدد 6 خطوات. لو 5 كويس. نجرب كده. تمام. هظبط السرعة. بالنسبة للصاروخ وهو على الأرض هيبدأ إن هو يتحرك بسرعة. طبعا اتعلمنا نظام السرعة قبل كده، لكن هو في الفضاء بيبدأ يتحرك ببطء عشان الجاذبية قليلة. تمام. أهم خطوة إزاي أربط الخلفيتين من بعض. اتفقنا إن هو من المربع الأحمر بختار go to page 2، الذهاب للخلفية التانية. ببدأ أشبكها كده. أنا قلت نراجع الخطوات كده. قلت الصاروخ لما أنا أضغط على العلم الأخضر اتحرك بسرعة لفوق بعدد 8 خطوات، واتنقل للخلفية التانية اللي هي فيها ايه. لما انا اضغط على العلم الاخضر، انت اصلا ضغط على العلم الاخضر قبل كده فبرضه يفضل يكمل. فهمتوا؟ لما انا اضغط على العلم الاخضر ينزل ببطء بعدد 5 خطوات. ده الكود. هبدأ كده اجربه. تمام. كده مشروع النهارده خلص. السلام عليكم. اهلا بيكم في قناة مستر بروجرام. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون الفيديو الخامس في سلسلة تعلم لغة برمجة سكراتش جونيور، واللي نبدأ نتعرف فيه ازاي ابدأ اخلي الشخصية بتاعتي تنفذ الكود اللي انا بقول لها عليه لما انا اضغط على الشخصية دي. وهنبدأ نعمل مشروع اسامي الحيوانات. هنبدأ نجيب كذا حيوان وهنخلي الكود لما انا اضغط على الحيوان ده يبدأ الاسم بتاعه يظهر. تابعوا معايا لاخر الفيديو. بالنسبة للحاجات اللي هحتاجها في المشروع بتاعي، فأنا هحتاج خلفية الفارم أو المزرعة. هحتاج حظيرة اللي هي بيت الحيوانات عشان تكون كمنظر، لكن أنا مش هحتاجها في كود، يعني مش هكتب لها كود. وهحتاج 3 حيوانات. تمام. هبدأ أول حاجة أجيب الخلفية بتاعتي، وطبعا عرفنا بنجيبها ازاي. من أيقونة الصورة بختار الخلفية اللي أنا عايزها. هبدأ أجيب البارن أو الحظيرة بتاعت الحيوانات. دي تعتبر شخصية. بجيب الشخصيات منين؟ من أيقونة الزائد دي. اختار البارن، الحظيرة، وابدأ احطها على جنب شوية. هبدأ اضيف الحيوانات بتاعتي. هجيب مثلا الكلب دوج، الفرخة تشيكن، الحصان هورس. تمام.
وهبدأ اظبط الاماكن. الاول بس الحصان عايز يصغر سنة. استنى يا عم، لا كبر سنة. تمام. والتشيكن برضو عايزة تكبر سنة. كده كويس. عايزهم بس يكونوا في معمولين يعني منظمين كده. تمام. هبدأ دلوقتي اكتب الكود بتاعي. بالنسبة للبارن احنا اتفقنا ان انا مش هعمل لها كود. حظيرة يعني، مش هعمل لها كود. فانا هبدأ ادخل على اول كود الكلب. انا دلوقتي لو انا عملت علم اخضر، انا مثلا هعمل ايه؟ لو انا انت علم الاخضر، يبدأ الكلب يقول الاسم بتاعه، بعدين الفرخة، بعدين الحصان، او حسب الترتيب اللي انا عايزه. طب افرض وانا بعرض المشهد لحد، الواحد ده عايز مثلا يبدأ بالحصان الاول، هقعد لسه اغير له كود؟ لا، انا اعمل حاجة احسن. اقول اعمل لكل شخصية كود منفصل. يعني ايه؟ مثلا كل شخصية علم اخضر، وانا برضه كده علم اخضر، التلات شخصيات يبدأوا يتكلموا برضه في نفس الوقت. لا، افصلهم عن بعض خالص، بحيث ان هو لما يضغط على الحيوان يبدأ الحيوان يظهر اسمه لوحده، ما يكونش مترتب عليه كود تاني. هنشوف ازاي دلوقتي. هفتح المربع الاصفر لان احنا ده كود البداية، ودايما اكواد البداية بتكون موجودة في المربع الاصفر. خلاص مش هختار الكود ده، هختار الكود اللي بعده. start on tag dog. يعني ايه؟ ابدأ لما انا اضغط على الكلب. تمام. فانا ابدأ على الكود ده، حتى اصلا هو باين ايد بتضغط على شخصية، يبقى لما انا اضغط على الشخصية دي، إيه اللي يحصل؟ الكلب يبدأ يتكلم. فانا هبدأ اجيب ايقونة الكلام، وابدأ اكتب. ثانية واحدة. كلب. تمام. بس. طب نشوف الفرق التشيكن. لما انا اضغط عليها تبدأ تتكلم وتقول دجاجة. برضو الحصان نفس القصة، لما انا اضغط عليه يبدأ يتكلم ويقول حصان. نجرب كده. كده خلاص الكود خلص. انا دلوقتي مثلا اضغط على الفرخة، الدجاجة لوحدها. طب وجرب مستر كده حصان. حصان. فرخة تاني. دجاجة. الكلب. كلب. جرب كده تاني. كلب. كلب. جرب انت مع نفسك. كل ما انت تضغط على الشخصية هيبدأ تنفذ الكود بتاعها. الله. طب هو كلام بس؟ لا، اي حاجة. فويس، تتحرك، تبدأ اي حاجة لو انا ضغطت عليها ينتقل لخلفية تانية عادي. يعني مثلا ممكن اعمل مشروع. استنوا نجرب كده مشروع كمان. انا مثلا اي حاجة. ولد هيقول، لما انا اضغط على الاخضر هيبدأ يقول انا في المكتبة مثلا. تمام. ولما انا اضغط على اعمل مثلا نجمة كمان، نجمة. فين النجمة؟ ثانية واحدة. ايه، اكبرها بس شوية. دلوقتي بس بجرب اعمل معاكم مشروع كمان. لما انا اضغط على النجمة تقدر يروح لخلفية تانية. اظبط انا الخلفية دي دلوقتي. هشيل برضو القطة، اضيف نفس الولد، وهحطه المرة دي مثلا في المنتزه.
بارك. لما انا اضغط على اللون الاخضر يبدأ يتكلم ويقول انا في المنتزه. تمام، نجرب كده. ضغطت على اللون الاخضر قال انا في المكتبة. اضغط على النجمة، دلوقتي ضغطت على النجمة، ايه اللي حصل؟ استنوا، نسيت، اسف. انا ضغطت على النجمة، كان في حاجة نسيتها في الكود، تبدأ تنتقل للخلفية التانية. اجرب، انا في المكتبة، ضغطت على النجمة انتقلت للخلفية التانية. فأمر الضغط ده يعتبر هو العلم الأخضر عادي، مش هيخسرك حاجة، وبالعكس ده هيخلي المشروع فيه تفاعل شوية. طب ما أنا يا مستر كان ممكن هنا أشيل النجم خالص وأخلي الولد هو اللي ينتقل، صح؟ كان ممكن أعمل كده. طب ليه ما عملش كده؟ تحس كده ان المشروع فيديو، اللي بيتفرج ما بيعملش حاجه فيه، هو بيتفرج على فيديو بس. لكن لو انت عملت نظام النجمه ده او ان هو نظام الضغط، انت كده تبدا انك تخلي المشروع فيه تفاعل. الراجل اللي بيشوف الفيديو يبدا ان هو يعني المشروع او الفيديو ما يتنفذش غير لما انت تضغط على حاجه، وما تضغط على حاجه مختلفه عن الحاجه التانية. فاهمين؟ يبقى فيه تفاعل كده في الفيديو، وهو ده امر الضغط. نرجع للفيديو بتاعنا، المشروع بتاعنا. طب نشوف حاجة تانية كده. لو انا عايز الحصان يبدأ مثلا ان هو يقول حصان، يقول مثلا ايه، يتحرك، ينط كده. فانا هعمل ايه؟ الحصان اهو، هحط كمان كود لما انا اضغط على الحصان. طب ليه يا مستر؟ لما انا اضغط على الحصان هيقول كلمة حصان، ولما انا اضغط عليه في نفس الوقت هينفذ كود تاني. ليه نفذ الكود تاني؟ لان انا قلت له كده. انا دلوقتي بعمل كود تاني، يبدأ مثلا يعمل كده كده مثلا. التشيكن لما انا اضغط عليها تبدأ تقول دجاجة، وكمان لما انا اضغط عليها تبدأ تتحرك مثلا كده كده مثلا. الكلب مثلا، ولما انا اضغط عليه يبدأ يتحرك مثلا خطوتين. تمام، نجرب كده. اضغط مثلا على الفرخ دلوقتي، دجاجة. الحصان حصان. الكلب كلب. طب انا يا مستر ليه ما عملتش كده؟ ليه ما عملتش كده؟ لان لو انا مثلا جيت اضغط دلوقتي على الكلب كان يبدا يقول كلب وبعدين يتحرك. لا، انا عايز الاتنين يحصلوا في وقت واحد، فكده هبدا اعمل كودين مع بعض. تمام، في نفس الشخصيه برضو. فاهمين يا جماعه؟ هو ده كان مشروع النهارده، اتمنى تكونوا فهمتوا. بالنسبه لاختبار النهارده، هتبدا تجيب خلفيه الملعب، وهتبدا تجيب 3 كور. هنشوف اساميهم دلوقتي. اول كره كرة سلة، هتبدأ تقول الكود لما انا اضغط عليها تبدأ تقول ان هي كرة سلة. وكمان كود تاني لما انا اضغط عليها تبدأ تطلع فوق خطوتين، تروح يمين خطوة، تنزل تحت خطوتين. كرة القدم لما انا اضغط عليها تبدأ تتحرك لليمين 3 خطوات، وفي نفس الوقت تبدأ تقول ان هي كرة قدم. كرة الشاطئ هتبدأ تقول ان هي كرة شاطئ بس لما انا اضغط عليها، لكن هي ملهاش حركة. هتنفذ المشروع ده وتبعتهولي على الواتس، وما اي احتاج اي سؤال تكتبولي في التعليقات. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ولايك وشير الفيديو. اشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامة.